الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله المتوحد العظمة والجلال المقدس بالحسن والجمال هو الذي خالق لجميع الشيء والأمر بيده مفاتيح الدهر. فتبارك الله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من أوجب صلاة العيد على كافة المؤمنين من الكائنات وحرم عليهم الصوم في الأيام الخمسة يوم العيد. أضحيت ثلاثة